بنسمع كتير جدا عن التانية وبنشوف كتير جدا بقع على الجلد سواء لونها ابيض او ليها لون مختلف، واحيانا كتير ناس بتجيلنا عندها حكة وحبوب شكلها مخيف ما بين الفخذين او حتى تحت الباط. فطريات الجلد بتنتشر بشكل كبير جدا بين الناس وخصوصا في فصل الصيف. النهارده من جوه الصيدلية هنتكلم عن عدوى فطريات القدم اللي هي اسمها التانية بيدز، عدوى الفطريات الملونة اللي هي التانية فيرسيكولرز. في كتب كتير جدا هتلاقيها بيسموا الفطريات دي اسمها السعفة او السعفات. النهارده هنتكلم عن الاعراض بالصور وبالعلاج بمشيئة الله تعالى من جوه الصيدلية بروشتة قوية جدا. انا عمرو ابو بكر، يلا بينا نبدا. هنبدأ مع بعض بسعفة القدم أو فطريات القدم اللي هي بنسميها أو في الكتب اسمها التانية بيدز. النوع ده بيجي بين صوابع الرجل أو في بطن الرجل بالكامل. الفطريات دي بتنمو إزاي؟ بتنمو كتير جدا في الأجواء الرطبة، عشان كده بتيجي الناس كتير جدا، الناس اللي بيروحوا حمامات السباحة أو بيستخدموا حمام مشترك، الناس اللي بتتوضى تمسح رجليها أو بتغسل رجليها وبتنسى تغسل بين صوابعها، أو بعد ما بتغسل ما بتنشفش وبعد كده تلبس الشراب والجزمة لفترة طويلة بدون ما تنشف رجليها زي ما قلنا وبدون ما تنشف بين الصوابع. ده بيخليها مكان كويس جدا للعدوى، بتبدأ تنمو العدوى فيها. لما بتحصل العدوى بيبدأ الجلد لونه يبيض ويبدأ يكون في حكة شديدة، الجلد بعدين بيتشقق ويبدأ يتقشر وللأسف تطلع منه ريحة مش حلوة خالص، وكمان الموضوع بيبقى مؤلم جدا. لو عندك الاعراض دي او انت حسيت بالاعراض دي يبقى تاخد معايا الروشتة دي. اول حاجه في الروشتة هناخد حاجه اسمها ديفلوكان 150 مضاد للفطريات، هناخد كبسوله كل اسبوع. مده العلاج هتكون 3 أسابيع، هو ان شاء الله بيروح قبل كده لكن احنا هنكمل 3 أسابيع. لو الديفلوكان غاليه ففي بدايل كتير ارخص منها. اسم الماده الفعاله اسمها فلوكانازول. تاني حاجة لازم نعملها هو ان احنا نطهر كويس جدا في اماكن العدوى. هنجيب مية نحط عليها ملح خشن، نضيف عليها بتادين مطهر او نضيف عليها شامبو السيبازول. الشامبو ده لما نيجي نحطه، هل نحطه على المية ونعمل رغاوي ونحطها؟ لا، شامبو السيبازول لما تيجي تحطه لازم يتحط بشكل مباشر على اماكن العدوى، تحطه على الاماكن اللي فيها فطريات وتسيبه دقيقتين وبعد كده تغسله بالميه دافيه والملح اللي احنا قلنا عليها. ثالث حاجه معانا بعد ما نطهر وننشف هنستخدم كريم اسمه الكانستين. الكانستين ده الماده الفعاله اللي فيه اسمها كوليتريمازول، هنستخدمه مرتين في اليوم، مره الصبح ومره بالليل. ويفضل ان انا اعمل القصه بتاعه الغسول ده حتى لو انا مش هستخدم الشامبو، الملح الخشن مع اي مطهر عندك في البيت مع الميه الدافيه وانشف كويس قوي وبعد كده استخدم الكانستين. ليه بنستخدم كذا حاجه مع بعض؟ عشان العلاج يكون اسرع وتبدا ما تنتشرش من رجل لرجل تانية. طبعا قبل ما ننسى ان في خلال فتره العلاج لازم تحافظ على قد ما تقدر ان رجليك تكون ناشفه كويس، او لو جه عليها ميه فانت بتنشفها بسرعه جدا. بلاش خالص الجزم المقفوله، بلاش خالص الشرابات التقيله، يعني طول الوقت حاول تلبس على قد ما تقدر حاجه مفتوحه عشان رجلك تبقى متهويه. وابعد خالص عن حمامات السباحه او الاماكن اللي ممكن يكون فيها انتشار للعدوى. تاني نوع معانا النهارده من عدوى الجلد هي التانية الملونه، تانية فيرسيكولرز. النوع ده منتشر بشكل كبير جدا، بيبدا ببقعه صغيره تلاقيها مثلا على الاكتاف بين الظهر، ممكن يكون على الوش، وبعد كده تبدا تنتشر، تلاقيها انتشرت وبدا يبقى لونها افتح او اغمق من لون الجلد شويه، ومع العرق تبدا تزيد الحكه. الفطر المسبب للعدوى دي بيكون موجود بشكل طبيعي على جلدك عايش في الظروف العاديه، لكن اول لما بتزيد العرق وتزيد الرطوبه مع قله النظافه الشخصيه يبدا الموضوع يتحول الى ان هو يكون معدي او يبدا ياثر على شكل الجلد، او لما مناعتك تقل. البقع بتبدا حاجه صغيره وتنتشر بشكل كبير. لو انا عندي تانية فيرسيكولرز اعالجها ازاي؟ زي ما احنا قلنا نبدا بالروشته الاولانيه. اول حاجه هناخد حاجه مضاد للفطريات عن طريق الفم. زي ايه؟ زي كبسولات اللي احنا قلنا عليها، كبسولات الديفلوكان، كبسوله مره كل اسبوع لمده 3 أسابيع. بعد كده هنستخدم شامبو
نيزورال او شامبو السيبيزول اللي اتكلمنا عنه من شويه، هنستخدمه بدون ما نخففه بالميه، ونحطه كدهان على الاماكن اللي فيها عدوى ونسيبه لمده 5 دقائق، وبعدين نغسله بميه. ممكن نحط على الميه دي ملح ومطهر، وممكن نغسله بيها. نعمل الموضوع ده قد ايه؟ نعمله مرتين في اليوم. ثالث حاجه هنستخدمها، محتاجين نستخدم حاجه تزود المناعه، زي يا اما كبسولات فيتامين د، يا اما حاجه زي حبوب التوم. وكمان لو عندك كريم في البيت، كريم لوتريديرم، غالبا هيبقى فيه كوليتريمازول مع كورتيزون عشان الحكه وعشان مضاد الفطريات. احنا ممكن نستخدم على الاماكن اللي فيها البقع دي، نستخدم عليها مرتين في اليوم. بكده نبقى احنا خدنا روشتة كاملة لعلاج تينيا فيرسيكولرز، من اكتر الحاجات اللي بتضايق وبيكون شكلها وحش، وكمان من الحاجات اللي بتنفر الناس مننا. عشان كده بنحب ان احنا نعالجها بشكل سريع جدا جدا جدا. يفضل وانت عندك العدوى دي لا تستخدم حاجة حد، ولا حد يستخدم حاجتك، عشان الموضوع ما ينتشرش بين الافراد، خصوصا من نفس العيله. قلنا لكم روشته قويه جدا، ممكن ما تلاقوهاش في اي حته. لو جربتوها زي ما احنا قلناها، ثقوا تماما ان هي هتجيب مفعول رائع جدا جدا جدا. باقي معانا ايه؟ باقي معانا عدوى الاظافر اللي هي الاونكومايكوزس، وهنتكلم على الرينج وورمز اللي هي بنسميها الأوبة، وباقي معانا حكه جوك. خليكم معانا.